السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم الجزائر توداي. كما شفتوا في العنوان تاع الفيديو، تشاهدون معنا هذا الجندي الجزائري الذي يهدد توارق مالي ويحذرهم من خطورة الجيش الجزائري. تابعوا معنا باقي التفاصيل في الفيديو. ما بزاف اللي شفتهم مدين تحليلات غاب عليهم واحد الشيء، هو غاب عليهم الكفاءة تاع الجيش الوطني الشعبي الجزائري، القوات المسلحة الجزائرية بكامل وحداتها وبكامل أسلحتها. Armée algérienne والله لا صعيب في محاربة الإرهاب والكيانات المسلحة وكل شيء والجريمة المنظمة والعابرة للحدود، واعر بزاف والله. أنا نخبركم يعني عن دراية، armée algérienne واعر بزاف بزاف، حتى عندها في les services intelligence تاعها، عندها واحد ال service سموهم السكورات، شرب النار تشعل وحطبتها. والذي نفسي بيده غير تتحرك معزة يحلبوها. راني نقول لكم في الشيء نيشان، ماشي قال عن تجربه يعني، ماشي ومعرفة ميدانيه. ما والله يا service تاع السكورات ما يعرفوا اللعب ومكلاسين les premiers les trois top في ال monde في مكافحة الارهاب، في تتبع فلول الارهاب، في جمع المعلومات الاستخباراتية على المجموعات الارهابيه، على تنظيماتهم، اسلحتهم، عبورهم الدولي. الحاجة اللي ما تعرفهاش عندهم مع السكورات غير قبض الارض وصيي. اما بالنسبة للعمليات القتالية للجيش الوطني الشعبي فيما يخص مكافحة الارهاب، بالك ودي راني من les premiers اللي يقولها لك، راكم تعرفوني انا من جامل ما نهضر la vérité، ما نجاملش. والله لا واعرين les forces تاعنا، والله لا واعرين في مكافحة الارهاب، كفاءة كبيره. هذاك تجربه تاع 25 سنه، تجربه خبره كبيره. على بالك armée algérienne شاف كل الاشكال اللي يتعاملوا بها les terros، كل الاشكال كاع، les tactiques، كيفاش يشونجيو les tactiques تاعهم، كيفاش يخدموا في الجبال، كيفاش يخدموا في les villes، كيفاش يخدموا international، كل شيء كل شيء. يعرفها الجيش الوطني الشعبي ومتمرس في القتال تاع نقولوا 25 سنه. Bon résultat كبيرة دارها الجيش في القضاء على فلول المجموعات الارهابيه، مازال ليومنا هذا. عندك كاين اللي مسكين يشوف فيديو كيما هاك يقول لك من قبض روحك بلاد، قبض روحك، قبض روحك. حنا خوتنا كيما التوارق تاعنا ولا خوتنا اللي في شمال مالي، هذو كل توارق في المستوى، في المستوى ما شاء الله. ناس تخدم ومحترمين نفوسهم بزاف. قبائل تاع التوارق والله في المستوى، عندنا قبائل تاع التوارق تاع والله لا في المستوى. ولا يجي يشكركم واحد يقول لكم ودي كذا ولا، والله ما يغلطكم واحد. راني نقول لكم عندي راي، والله ما يغلطكم واحد. هيا نعاودو نرجعوا للكفاءة. بالك شفتوا l'opération تاع تيغنتورين، opération اللي يشوفوا فيها العالم كل يشوف فيها. الا باه تفهم العقيدة تاع الجيش الوطني الشعبي، والله ما يلعبوا معاك. كيقول لك ما نتفاوش معاك، ما نتفاوش معاك، ماشي زعاق ولا بل تقول ودي راه ما رخص. حنا ولا اللي داروا القانون، الجزائرية الاولى دارت قانون ممنوع التفاوض مع المجموعات الارهابيه، كانت الجزائر الاولى، وهي اللي طرحت الملف هذا وهي اللي دارت القانون هذا وفرضته دوليا باللي ما نتفاوضش خويا، نقبضك نقديك، نقبضك نحفف لك سيكانك. قلت لهم شفتوا l'opération تاع تيغنتورين، فيها الرهائن من les États-Unis، فيها من les Japon، فيها بريطانيا، فيها كل الدول. ولكن كي تولي حاجة تتعلق بالسياده خاصة في العقيدة الجزائريه، يودوا الله ما يسمعوا بك، ما يعرفوكش، خاصك الحرب وتفضل. بالك تبغي تهضر ولا تبغي منا يديروا معاك، حنا تاعنا حنا وكاع normal يديروا معاك، بس تلعبها بحال فورتاتو يا والله ما يسمعوا بك كاع، يا والله يقدوك ويفوتوا. Déjà راكم تعرفوا شبيبة اللي من عندنا من الجزائر راهم يعرفوا، حتى الشبيبة راهم يتفرجوا عليا من الاسلاك راهم يعرفوا، يا والله يقدوك. علاش كاين شبيبة راهم يتفرجوا على الفيديوهات هذو مساكن، ربما يخاف يقول لك اودي راهم قالوا ما يغلطوكم ما والو. عندنا الحمد لله يا ربي، عندنا جيش الحمد لله يا ربي لا باس. فرق بين التسعينات وفرق بين 2005 و2000، دروك فرق كبير، فرق كبير، que ce soit التعداد ولا التسليح ولا كفاءة عملياتية ولا فرق كبير كاع، فرق كبير، فرق كبير. 90 في التسعين كان classement بين 86 ولا 87، دروك راه 26 ولا 24، يعني قطعوا شوط كبير في العصرنة تاع الجيش، وقطعوا شوط كبير في التدريبات وفي خوض غمرات الحروب اللي تتمثل في مكافحة الإرهاب وكل شيء. هنايا غير ريح هذه تاع يقول لك اودي ربما يديروا من سواك البطلات. انا راني متحدث نخبر فيك، انا نخبر فيك عن قناعة باللي يا ودي الرفاقه هنا ما يلعبوش. هي تقدر الانسان يديرها نصيحة. واللي ما يعرفش رانا نخبروا فيه، نقول له بلي العقلية تاع l'armée algérienne واعرة واعرة بالبزاف. صح، هما الحاجة اللي تتعلق بالتضامن، هبه تضامنيه من البلاد وكل شيء ومساعدة وكل شيء عادي جدا، بصح حتى هي حاجة تقول له فيها السلاح وفيها اقتتال وكل شيء، راك تلعب بالنار. راك شوف مع الجزائر، والله لا راك تلعب بالنار. خبرك علاه؟ خاطش العقلية ديالك كيما هكا، العقيدة والعقلية ديالك كيما هكا. خاطش كوانا الارهاب، كوانا ولا لا كوانا، كوانا وقتلنا وذبحنا ودار فينا التيطه كون. على هذا ادرك الجيش الجزائري باللي ودي هذه المجموعات المتطرفة ما معهاش الهضرة ولا نساومك ولا شوف. قال لك كي نقبضك راني محفف لك سيجارك. صح، هذا اللي قدر لهم قانون تاع شتو، القانون تاع المصالحه، بتسلم الحق، تفضل اخي، راه العدالة راه القانون، روح تستفاد منه بالقانون. بصح تلعبها بحال رومبو quatre، اودي والله يجبدوك من الغار وتزيد تقول له ودي بان نطعن في الصحراء ولا واه. يا ودي عندها واحد المقاتلين ولا عمي la 40 وجماعتها يبوكليوك بالعام بالعامين، والله غير تحطه عام ولا عامين هو مريح، يدير لك bouclage عادي جدا، مريح في بلاصة عامين normal normal، دير bouclage يقبض روحك، يقتلهم غير الشر. هذو اللي يقول لك اودي من راهم بيديروا تحتهم، والله يقتلك غير الشر. مع الجيش الجزائري خويا يبوكلي يشوف فيك، يقول لك من سواك الشر. وعليه قال هذاك اني لكم من الناصحين. الشباب اللي كانوا يبارطاجيو في الفيديو داك تاع التوارب وقالوا ما تدولوش على الخرطي، كاين اللي ما يعرفش اودي التصرفات تاع القوات المسلحة تاعهم، ما يعرفهاش ولا راهم يشهدوا لها يشهد لها العدو قبل السادي، خاصة في مكافحة الارهاب والجماعات المسلحة، او والله ياكلوك. ديرها في راسك هذه شوف ديرها في راسك، في الحرب تاع العصابات وجماعات المسلحة مع l'armée algérienne من سواك راك قاعد تصوت في الريح بهراوه. انا نخبركم شي قالوا دي بحال كان من منا ويبغي يفوخ، انا نهضر لك غير la vérité، نخبر عقلية واعرة. ايوم ما تنسوش داك ال service تاع السكور، قلت لكم les trois top voilà في مكافحة الارهاب النار. والله اللي يبدو عليهم الخبرة، يدومونديهم في الخبرة، الاستشارات وكل شيء دائما يدوها من عند السكورات، كيفاش يتعاملوا مع المشاكل. كاين دول بدات تدير خبره عادي كيفاش يتعاملوا مع مجموعات متطرفة، مع مجموعات ارهابية، يجوا يدوا الطرق les méthodes منا من الجزائر. هذه ماشي اللي نقول لك اودي بحال هذه، غير نخبرك باللي ما فيهاش شبيبة. قول لك غير بدر روحك، اللي كان مسكين يهضر، قول لك بدر روحك وصاي. ربي يحفظكم، الله يلقينا بركة الخير، دمتم في رعاية الله وحفظه.